سمعوني مزيان، ما بغيتش نشوف شي تعليق واحد على اللون ديال شعري، OK؟ هذا الفيديو ما كنتش معوله نديرو، ولكن اللي طاقيتوني بزاف، والبارح عييتو بال tag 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 tag. دخلت نشوف بنادم طاقيني ومكركر، فيديو صغير كطاقيوني، دخلت ما فهمت والو، بنادم كيطاقيني وكيضحك، وكاين اللي كيقول لي شوفي هذه كتشبه لك، انا ما فاهمه والو. وباش نفهم مشيت قلبت على مصدر الفيديو. اكيد اصدقائي راكم عارفين شطماطه دايما خدمتي نقية. ملي كتشوفي ولد كيضرب في الموت يقول لها اليوم ما غاديش موت. تبورشت. سبب الخلاف بسيط، الاب والام مطلقين، الاب جار واحد والام جاره واحد. فهمت ما فهمتش. الله اكبر اختي، الله اكبر، الله اكبر. يا ويلي اصدقاء، علاش مطاقيني في هادشي؟ مو تضرب عندك الجوار كنتكركر، وفين هي اللي كتشبه ليا؟ وامتى كاين الضحك؟ الحياة هذه اش من وسع الام ثم امك ثم امك. هذه موت لك حل. فين كتشبه ليا اصدقائي؟ فين؟ راه قلت لكم دسرتكم عليا بزاف. هذه اول هام، هذا نقطة كبيرة. الاب تيحرض الابن ديالو على الام ديالو. وسمعوها الاباء اللي كتحرضوا ولادكم على والديهم. السيدة البارح كتموت. انا ندوي معاك حبيبتي، انا ندوي معاك. ما فهمتش شنو الضحك، علاش كتكركر؟ مرا مسكينه مأثره. قلت لك حلال كتشبه ليا الا بغيتو. قال موتي تقول لك كتشبه ليا في تعابير الوجه، عندها تعابير الوجه بحالي ناضيين. ولكن بعض المرات هادشي كيشكل لينا واحد المشكل كبير يا اصدقائي. حطوا ليا واحد ما كنحملوش، وخاف امي يضل يقول لي I love you، وجهي كيبين ليه كلشي علامات الكراهية. غناخذوا تصريح ديال ام، ديال سيده، ديال امراة اللي غتحس اشنو هو الاحساس ان ولدك، غير مجرد ان ولدك لا هز فيك الراس او لا سهل فيك او لا قال لك ماما اشنو كاين، اشنو كيوقع لك، ما بالك ان ولدك يهز لك السلاح الابيض. الحمد لله المغاربة ماشي مسخط الوالدين، كاينين حالات استثنائية، والرسالة اللي وجهها الاخ ابراهيم رسالة مؤثرة، لان فعلا ملي كيوقع الخلاف وكيوقع الطلاق كيبقى التحريض ما بين الوالدين، الام كتحرض على الاب والاب. وكانت وقعت واحد الجريمة مماثلة في المحمدية، ذاك الولد اللي قطع باه وفصلو. ابراهيم رسالة مؤثرة، لان فعلا ملي كيوقع الخلاف وكيوقع الطلاق كيبقى التحريض ما بين الوالدين. كانت مصدومة اصدقائي، بحال شي جارتها دارت لها شي حاجة ولا علامة ولا كتشوفها من الكاميرا من اللور، كدير لها ديك صافي جيت ناضيه وعرفت شنو هي تبان في التلفاز. المهم شفتي يعني يشوفوك بزاف المغاربة. وجارتها ماتت الله يرحمها، ولكن هذه فرصة العمر. واحد الجريمة مماثلة في المحمدية، ذاك الولد اللي قطع باه وفصلو. يا حليلو يا حليلو، واخا مصدومة لحقاش جارتي مسكينه ماتت وقتلها ولا داكشي مؤثر، ولكن يا حليلي وغنبان في شوف تيفي. لا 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 ما كتشوفيش اصدقائي، هذه واعر مني. كانت وقعت واحد الجريمة مماثلة في المحمدية، ذاك الولد اللي قطع باه وفصلوه داروا في الثلاجة بسبب خلاف ما بين الزوجة وما بين الزوج، كان دائما كتحرض الابن ديالها عليه. اليوم ودابا هنا العكس، الاب كيحرض الابن على الام ديالو. المحمدية ذاك الولد اللي قطع باه وفصلوه داروا في الثلاجة بسبب خلاف ما بين الزوجة وما بين الزوج، كان دائما كتحرض الابن ديالها عليه. اليوم لا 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 اصدقائي، لا هذه ما كتشبهش ليا، دايرة واعرة عليا. عرفتي باش تنطلق من ملامح الصدمة للملامح اللامبالاة، ترجع تدخل في الصدمة ودير علامة استفهام بوجهك. اول مرة اصدقائي نشوف واحد دار علامة استفهام بوجهه. نقطع واعرة اصدقائي، نعاودوها نعاودوها. حياتي يا اصدقائي نشوف واحد كيدير علامة استفهام بوجهه. طيبة، امراة طيبة زوينة ظريفة. وهي مشات غبرات من هاد ثلاثة، غبرات واحد 12 عام وعاود رجعات. السيد ملي رجعات بحال هذيك الدار كمستغله كاريها. هنايا في هنايا عرفتي بزاف. كان هذاك الموس من الحجم الكبير. اش من حجم كبير؟ اقضي دكا. غبرات عاودت رجعات، موس غير قديد هكا. موس حادة، وخو اللي عنده الموس كبير خو عنده الموس كبير ضرب خوه، وخوه منين طاح قال لي بموسك. شتي ملي قالت لي ضربو بموس، شي موس كبير ضربو بموس. مابقيتش كنسمع الاحداث، انا كنشوفها غير الطريقة باش كتعاود. ناري يا صديق، شتي هادي دير قناة تعاود لينا فيها الجرائم. والله علامة تمسح الخراز بقومه. المحكمة ما نعاودش لك ديكورديه، مرا وقاده. لا كانت هذيك السيدة مرا ونص، يكونوا 10 بحالها. هادشي علاش ما كيحملوهاش في الدار، ما كيبغيوهاش. الله يخلي لك الوالدة. امين. صافي سالات. شوف شوف شوف، من هادشي انا اناشد، عمرني ما طلبت من شوف تيفي شي حاجة. بغيت الصدفة الكونية هي جات. سمعوني الله يرحم لكم، جيبوها تعاود لينا على قصة، جيبوها تعاود على اي تويشيه هذه، عاودوا جيبوها. ومش نضحكوا اصدقائي. صافي غلبتوني في هادي، صافي دابا فهمت علاش طاقيتوني وكتكركروا وكتشبه ليا، ولكن ماشي بزاف. قبل ما نمشي بغيت نقول شكرا للناس اللي طاقاوني، ضحكت بزاف، ميرسي. غير هو خصكم طاقيو حتى الخراز، حيت بيني وبينكم الا هادي دارت قناة وعاودت لنا الجرائم بنفس الطريقة، كونوا متاكدين انه غيمشي فيها طنطا والخراز. ما تنساوش يا اصدقائي، ما كنقولهاش حيت ما كنعرفش نقولها انا، ولكني اللي خلاني like هاد النهار بغيت له like في الجنة يا ربي يا رب. وراني مجذوبه ومهلهله، وراه كلمتي مسموعة مع العبد ومع الله، وراني كنقولها كتخرج. اللي خلاني like بغيتو يبقى له like لصحته وتبقى جديدة على طول العمر يا ربي يا رب، ويخلي لي ربي وليداتو. اللي خلاني نسمع، انا بغيتكم اليوم تخلوني نسمع المليون واخا تموتوا. ومازال الا وصلت ان شاء الله. اسقعدي يا الايام اسقعدي، اسقعدي هالايام اسقعدي، يا اسقعدي هالايام.